مرحبا صديقاتي أصدقائي، أتمنى أن تكونوا في أفضل الأحوال. اليوم سوف أدرس معكم درس جد مهم في اللغة الفرنسية، ألا وهو les verbes être et avoir. Ce sont des auxiliaires très importants حيث نجد استعمالهم في اللغة الفرنسية بشكل كبير، أو في أغلبية الجمل نجد هذان الأفعال، ويصعب على بعض الإخوان التفرقة بينهم، متى يستعمل le verbe avoir ومتى يستعمل le verbe être، حيث يخلطون بينهم بشكل كبير. اليوم سوف أريكم أو سوف أبسط عليكم الفكرة. سوف نبدأ بالفعل être، هو فعل يدل على الكينونة أو الحالة. إذا عندما تريد أن تعبر على كينونتك أو حالتك تستعمل le verbe être. الكينونة معناها مثلا أنا إنسان، أنا أكون إنسانا. عندما تريد أن تعبر على كينونتك تستعمل الفعل être. تصريفه في زمن الحاضر هو على الشكل التالي: je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, elles sont. إذا قلنا le verbe être هو فعل يدل على الكينونة أو الحالة. نمر الآن إلى الفعل avoir. le verbe avoir هو واحد الفعل يدل على الملكية أو الحصول على شيء. إذا عندما تريد أن تعبر على ملكيتك على شيء تملكه أو على شيء تريد الحصول عليه تستعمل الفعل avoir. إذا تصريفه في زمن الحاضر هو على الشكل التالي: j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. ارتأيت تصريفات التالية في زمن الحاضر لأنها الأكثر استعمالا مع الأفعال الأخرى في زمن الماضي، وسيكون الفهم بطريقة بسيطة وسلسة. إذا قلنا الفعل avoir هو فعل يدل على الملكية أو الحصول على شيء. عندما تريد أن تعبر على شيء تملكه تستعمل الفعل avoir، أو شيء تريد الحصول عليه تستعمل الفعل avoir. والفعل être هو فعل يدل على الكينونة أو الحالة. إذا عندما تريد أن تعبر على كينونتك أو حالتك تستعمل الفعل être أو auxiliaire. ce sont des auxiliaires. إذا لدينا هنا أمثلة عندنا أمثلة ديال le verbe être. On a je suis arrivé en retard. لقد وصلت متأخرا. كمعلومة عندما نجد le verbe arriver نستعمل معه دائما الفعل être، لأنه لا يمكن أن أقول أنا أملك الوصول. هو يدل على الكينونة، أنا وصلت متأخرا. دائما عندما تريد استعمال فعل arriver استعمل معه le verbe être. لدينا هنا je suis malade. هنا يدل على الحالة. je suis malade، أنا مريض، حالتي مريضة. هنا دل على الحالة. عندما تريد أن تعبر على حالتك استعمل le verbe être. هنا لدينا مثال آخر: j'ai une idée. نقول j'ai une idée، أنا لدي فكرة. لا نقول je suis une idée، أنا لست فكرة. إذا أنا أقول j'ai une idée، أنا لدي فكرة. j'ai beaucoup d'expérience، أنا لدي الكثير من التجارب. j'ai beaucoup d'expérience. لا نقول je suis beaucoup d'expérience، أنا كثير من التجارب، أنا لست كثيرا من التجارب، أنا لدي الكثير من التجارب. إذا j'ai beaucoup d'expérience. نقول j'ai un livre، أنا أملك كتاب. j'ai un livre. لدينا هنا مثال آخر: j'ai faim. هناك الكثير من الإشاعات حيث يقولون
نستعمل معه le verbe être لأنه j'ai faim أنا جائع أنا لدي جوع. يعني يقول الآخرون لا، يجب أن نقول je suis faim حيث يدل على حالتي، أنا حالتي جائعة. إذن أقول أن الشيء الصحيح هو j'ai le verbe avoir، حيث أن رغم إن دل على الحالة فأنا أقول أن لدي حالة جوع، أنا لدي حالة جوع، لدي حالة من الجوع، يعني ملك ديال واحد الحالة جائعة. هنا نقول j'ai faim أنا لدي جوع. إذن الشيء الصحيح هو استعمال le verbe avoir وليس le verbe être. إذن سوف الآن نصحح تمرين بسيط جدا للفهم. complété par le verbe avoir ou être. إذن غادي نستعملو في personnel je. Donc إما غادي نعمرو j'ai ou je suis. Donc on a je mangeais une pomme. واش غادي نديرو j'ai mangé une pomme ou je suis mangé une pomme. Donc هنايا غادي نديرو j'ai mangé une pomme حيت لأن أنا لدي تلك التفاحة، أنا أكلت تفاحة، تلك التفاحة كانت ملكا لي، إذن أنا أعبر عن ملكية. إذن نستعمل le verbe avoir. j'ai acheté واش كنقولوا j'ai acheté un livre ou je suis acheté un livre ou bien des fleurs etc. هنا نستعمل دائما مع الفعل acheter le verbe avoir، حيث نسعى إلى امتلاك شيء. عندما نقول أنا اشتريت كأسا، أنا اشتريت كتابا، أنا اشتريت ورودا، نسعى إلى امتلاك شيء، الملكية. إذا نستعمل le verbe avoir. j'ai acheté des fleurs. هنا أيضا لدينا مثال آخر وإما je suis arrivé au travail أو j'ai arrivé au travail. نقول je suis arrivé au travail أنا وصلت إلى العمل، لا نقول أنا أملك الوصول إلى العمل. je suis arrivé au travail كما قلنا قبل قليل. arrivé نستعمل معه دائما الفعل être. إذن هنا لدينا مثال آخر إما سوف نستعمل j'ai changé la chemise ou je suis changé la chemise. هنا سوف نستعمل j'ai changé la chemise لأن لدي la chemise هي ملكا لي، سأعبر عنها أنني غيرت قميصي، ذلك القميص هو ملك لي، لهذا استعملت الفعل avoir. هنا إما سوف نستعمل j'ai ou je suis beaucoup d'argent. إذن نقول j'ai beaucoup d'argent أنا لدي الكثير من المال، يعبر عن الملكية. نقول أيضا je suis au vin j'ai fier. هنا سوف نعبر عن الحالة، أنا فخور. إذن نستعمل je suis fier que j'ai au vin je suis une bonne famille. هنا غادي نستعملوا le verbe je suis fier que j'ai une bonne famille. في الشق الثاني سوف نستعمل le verbe avoir parce que أنا أملك عائلة جميلة. je suis fier que j'ai une bonne famille. إذن أتمنى أن يكون الفهم بطريقة جيدة. سوف أضع لكم هذا التمرين تحت عنوان الفيديو، وكذلك أتمنى أن تكونوا قد استوعبتم الفكرة وأن لا أكون قد أسرعت في الشرح.
لأن الأمر يحتاج الكثير من الأمثلة. سوف أحاول من الآن فصاعدا أن أبين لكم المخالطات الموجودة في اللغة الفرنسية، لي تروك اللي كاينة في اللغة الفرنسية. ودمتم في أمان الله ورحمته.